السلام الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. كالعادة اليوم غنصاوبو اليو اي ديال المينيو. بقاو معنا حتى الاخر واخا الفيديو شويه طويل، مي فيه بزاف لي زاستوس اللي غتحتاجو ليهم. ما تسكيبيوش، ليتس جو. السلام شباب، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نقادو المينيو كما غادي تشوفوا، راه مدقسه فيها ما يتجا. غنصاوبو شي مينيو من الحوايج بسيطه، يعني انت ما عندكش كيفاش باش تشري اسيتس ديال الجيو اي، نحتاج غير شي حاجه بسيطه ونكدو الجي اي ديالنا ويوزر انترفيس تكون زوينه. وداكشي اللي بنخدم معاه نخلي لكم في الديسكريبشن. نبداو على بركه الله. نحولوا الموديل 2 دي، نبداو بهاد لي زيكون هما الاولين. هاد لي زيكون اللي غنخدم بهم غنخليهم لكم في الديسكريبسيون. ماركوتين غنحاول كل وحده ندير لها ايقونه اللي تناسب معاها باش يبان داكشي زوين وصافي. داكشي على حسب الاختيار ديالك، يعني انت الا كنتي تعرف تصاوب لي زيكون يمكن لك تصاوب لي زيكون ديالك، لا يمكن لك تشارجيهم من سيت ويب. طلع لي سيت ويب ديال البي ان جي، شارجيهم وتخدم بهم. شوفوا واحد الايقونه ديال السيتينغ فيها مودرا. هي المهم هاد لي زيكون هما اللي خدمنا بهم. سيليكسيونيهم هكا كلهم. كاين هادي وهادي وهادي وهادي، ونزوميو واحد شويه، نكبروهم واحد شويه. دابا تنكليكي على كونترول تنسيليكسيون بوحده بوحده باش يتسيليكسيوناو كلهم. وندير اد كومبوننت وندير كليكي نكتب اوتلاين باش نعطيهم هاد الاوتلاين هذا واحد الخط خارج، واحد البوردر كحل راه خارج. تختار اللون ديالو من هنايا ونزيدوهم واحد الشادو. نكتب اس اش غيخرج لك الشادو الاولى، وخليهم بحال هكا. غنشونج نقصو شويه الفونت سايز. تكليكي على الفونت وتكون انت ديجا مسيليكسيوني هاد الاداة هادي ديال السكيل، وتتنقص منه بحال هكا. تاني حاجه، هاد البوطون ما عاجبنيش، نطلعوه الفوق، نخليو واحد المساحه فين نخدمو. الاكسسواريزون نخدمو بها تالي حتى هي خليها الفوق. عندك هادي ديال التيمز، نجمو هاد الشي فين تيمزون حتى نطلعوها الفوق باش نخليو واحد المساحه فين نخدمو على خاطرنا هنا. غنكريو واحد الايماج، كليك دغوات يو اي ايماج وكبرها. ديجا تتكليكي على هاد الايقونه هادي وكبرها بحال هكا واحد شويه لتحت. ونشونجيو ليها السبرايت ديالها، يعني التصويره ديالها نشونجيوها ونطلعوها الفوق باش تكون تيبانو من باغ اوردر. يعني دابا هادشي تيكون مستف باغ اوردر. الا كانت تجي الفوقانيه يعني راه تجي لتحت التصاور اللي جايين من تحتها. غنعاود نزيدو واحد، غادي نسميوها باك جراوند. ونزيدو تحتها واحد اليو اي ايماج اخرى، نعاودو حتى هي نزوميوها. ونعطيوها كولور، نعطيوها ايماج هو الاول، نعطيوها سبرايت نفس السبرايت اللي خدمنا بها، ونزيدو شويه في الكولور باش تبان غامقه شويه. نعطيوها حتى هي الشيدر الشادو، نعطيوها اوتلاين
نشوفو كي تبان في الريزلتا. ما بيهاش نبقى حنا هاد الشادو مزيانينش. شوف هاد هذا نسميوه الفوتر، ونزيدو سبرايت اخرى. نعطيو حتى هي سبرايت. ونجاوز في الكولور باش تبان شوية مختلفة. ما بيهاش مزيانة. وبنزيدو فوس هاجي نسميوها اونومي، نسميوها بوردر، نسميوها بوردر. وشوف كي تكتب بوردر قلب بي وان بي ماشي بحال ماشي مشكل. وفوسط هاد البوردر غادي نكريو ايماج اخرى، غادي نعطيوها واحد سبرايت. شنو هي؟ واحد شوي نديرها دوبليكيت كنترول تي. شوفوا الريزلتا مزيانه. غنديرو ليهم كلهم تاهما الشادو. تنكليكي على شيفت ونكليكي الفوقانيه، ولا نكليكي الفوقانيه ونكليكي على شيفت نكليكي التحتانيه باش يتسيليكسيونيو كلهم. نعطيوها اوتلاين صافي. نعطيوها الشادو حسن. الشادو مزيان. نحيدو حدا الاوتلاين كاع ريموف. وهادو عاد نسميوهم هذا تاع لي تيم ديال لي تيمز. هذا الباور، وهذا اشنو باش باقي اخرى كاين الاكسسوارز. سميو اكسسوارز. فوسطهم غنزيدو واحد التكست، حيت حنا هادو نردوهم دي بوطون باش نخدمو بهم. حنا ما باقيش بينا هاد اللي يكونوا مطالعين هنايا كلهم. حنا غادي نخدمو واحد المينيو، منين كليكي على البوطون عاد بدا تيطلعوا ليا بوحده بوحده، ويبقى لنا داكشي منظم ومينيمايز. يعني كيفما كانت اليو اي مينيمايز وسامبل وداكشي زوين ومنظم، تعطي نظره زوينه احسن من هكا مربجه كل حاجه في قد. غنجمعهم حنا هنا في واحد المينيو. فيما كليكيتي على البوطون تيطلعوا لك حاجه تخدم بها تسيليكسيونيها تكون سامر. غنزوميو هاد الفونت نزوليه في السايز. بالنسبه لي فونت ديجا انا شارجيت واحد المجموعه ديال لي فونت. غنخلي لكم اللين في الديسكريبشن. عطا لي سيت ويب منين نشارجيو لي فونت. غندير في انيل ليمونت بعد قاعد تنطق. المهم تنديرها في سونتر في الوسط، ونسونتر في سميتو عليه هوريزونتال و فيرتيكال. هي تنسونطريها هوريزونتال و فيرتيكال، وندير اوفرفلو ونشونجيو الكولور نخليه ابيض. نعطيو حتى هو شادو. نشونجيو الفونت. نشوف واش مزيان الخط سامر. وندير ليه دوبليكيت كنترول دي ونحطوه في تشايلد ليماج اخرى. نعاود ناخدو هذا ندير ليه كنترول دي
نحطو تشايلد ونسيليكسيونيهم بجوج ونديرو لهم ريسيت باش يمشيو لبلاصتهم اوتوماتيك بلا ما نسدو راسنا معاهم. هذا ندير هذا واحد نغونومي هكا مزيان. المهم الدراري اللي ما فهمش شي حاجه ولا شي حاجه في هكا عودوا حطوا لنا في الديسكريبشن باش نعاودو نعالجو نشرحوها في الفيديو الجاي، حيت ما كاينش تفاعل بزاف هكا. ما تعرفش حنا واش غاديين في الطريق هو هذاك تنشرحو مزيان ولا لا. المهم تفاعلوا معنا، الا عندي شي سؤال عاد حطو في الديسكريبشن عاد نعود نحاولوا ما امكن نعودو نجاوبوكم. حنا راه الاشاره غنسيليكسيوني هاد لي فونت كاملين، كنكليكي على كونترول تنسيليكسيوني هادو هما ونشونجيو لهم حتى هما الفونت ديالهم. ندير هاد ميلكي نايس نعطيه حتى هو شادو. شوف ما بيش تيبان لي وقيلا غنزيدو شويه نعطيه الاوتلاين سامرش تيبان مزيان. هاد الايقونات خصهم يكبروا شويه سيليكسيونيهم حتى هما ونزوميهم. بركه بركه. اجي نحطها في الجنب ونكليكي على هاد الكوستمز ونسونطري على البوطون ليفت، وهادي حتى هي غنسونطريوها في الرايت بوطون، وهادي الجوج نخليهم في الوسط. يمكن لك ديرهم في سميتو في اليو اي تاع تجمعهم كاملين وتسونطريهم اوتوماتيك. غنشوفو نقصو الفونت حتى هو سيليكس كونترول وسيليكسيوني الفونت ونقصو الفونت. شوف الريزلتا خصها شي تهبط. مارش مبيعش خاطي بلا داك الاوتلاين ماشي تليها نقصو منه شويه. نقصنا من الشادو خلينا الاوتلاين نرجع الشادو. سامارش مزيانه. دابا حنا سالينا من هاد الشي غندوزو لي بوطون اللي كريينا باش ما تقولوش راه تنزرب عليكم. دابا غنسيليكسيوني هاد لي بوطون هما هاد اللي كريينا الفوق غنسيليكسيونيهم كلهم كونترول وندير لهم اد كومبوننت ونزيدهم كومبوننت ديال البوطون باش يوليو كليكي باب يعني قابل يمكن لك تكليكي عليهم، يعني يمكن لك تكليكي عليهم عجبني. كاين شي شرح اخر ايه. وغادي نشوفو دابا الدور ديال هاد السالة راه لينا داك اكسسواريز. نشوفو التايم زون هي الاولى، نبداو بالتايم زون. تيم زون دابا داكشي بان مزيان احسن من الاول، داكشي مرباج ومرون هكا تيبان بيرفكتو. غنزيدو ليهم واحد اللعيبه فهاد التيم هذا. غنزيدو واحد البوردر، ندير واحد اليو اي نزومي شويه باش يبان لكم. دابا هنايا كاين هاد ليماج هادي خصنا نزيدوها واحد البوردر تيبان داكشي مستيكي شويه. نخليه البوردر يحدد. نشوف هداك البوردر فين كاين.
سامارش. هذا نديرو ليه هادي، نديرو لها حتى هي هذا السمية، حتى هادي الفوق لعبي بوردر بوردر بوردر. ودلا تشايلد هادي حتى نقصو منها شوية، نقاس شوية. ندير حتى واحد الشادو، فاش باقي نسيليكسيوني الشادو. شوفو الريزلتا سامارش مبيعاش. نشوفو حتى البوردر نديرو ليه شادو. نايس نايس مزيان. دابا داكشي تيبان شوية منظم احسن من الاول. الريزلتا الفينال عادي تعجبكم، الريزلتا الفينال تسناو. هي دابا شنو وصلنا؟ احنا صاوبنا التيم، نديرو ليها ديزاكتيفي، نمشيو الاكسسواريز. هبط اخو الاكسسواريز، هبط كنترول اف. والله ما عرفنا واش نديرو ليك روتيشن ولا نخليو. باش ندير ليك روتيشن، غندير ليك روتيشن. فين هو روتيت؟ هو روتيت نديرو ليه في الزيت 180. لا ماشي هنا 180، نديرو ليه 90. سامارش مفياش انا اللي يبدا تيدابز معاك، عندي لك روتيشن. وداك البوردر نعاودو نديرو ليه 90 اخر، نديرو ليه 180 ناقص 90 ناقص ونقص. سامارش دابا غنزيدو هاد اللعيبة هكا. غنأكتيفيو ديك تيم زون باش نجيبو داكشي مع قد طلع شوية فوق. انا قاعد نحرك في تيم زون، غنحركو الاكسسواري ماشي تيم زون. ماشي مشكل. دابا راه نديرو واحد القلب زوين. خليك انت هو الاخر، غنخدمو بالبوردة. الايماج الايكون والسمية هنايا مزيان. باقي لينا هادوك لي بوطون غنديرو ليهم حنا كوبي كولي من هاد القدام. سيليكسيونهم بجوج، كونترول تي ونهزهم نحطوهم هنايا. هانتو هذا قالك اسيدي ران تايم اونلاين لودين ستيت تشينج اكسسوارز. صافي هادشي بنديرو ليه حتى حنا تشينج اكسسوارز. ومسح ليا هاد القدام. انا هذا لي كوبي جداد. هذا ندير نشونجيوه من تشينج ايتم. انت تتكليك كيف هاجي تضغط اللودين ستيت تدير تشينج اكسسوارز. صافي شي ساهل معنا. لودين ستيت تشينج اكسسوارز صلاة على النبي. رانا الاخر اش باقي؟ باقي هذاك الباور هو سميتو باور زون. كنترول اف هو لتحت. تا هو نديرو ليه نفس القضية. اش ندير هنايا؟ تشينج كونسيمبل. غنديرو ليه ديليت تا هما هادو عندنا ما نديرو بهم، وناخدوهم كنترول دي
علاش نديرهم انا هكا؟ باش يكونوا كلهم مسونطرين بحال بحال، قد قد في الدقة دا، فهمت؟ باش لا درت انا شونجمون في ليتين يبقى هادو في بلاصتهم اون بلاسمون ديالهم. غونميو عاوتاني هادشي نظم، ولا نكليكيو هنايا ليدر ستيت شونج، عاوتاني كليك ليد ستيت شونج، فين هي ديك كونسامبل بلا ما بعد قاعد تنطق مزيان. وغادي غنزومي واحد شويه حتى هي، بلاتي اناري اناري قول لي هذاك البوردر كاين هنا ماشي مشكل. غنزومي هادي واحد شويه سامار، غنمشيو ناخدو هاد البوردر ونديرو كونترول تي ونعاودو نعطيوه ليه هنايا، نمسحو الايماج للوسط باش يبقى داكشي منظم، ونسيو هاديك الايماج تشايلد البوردر، نطلعو هاد لي بوطون الفوق هاديك. سامارش واحد شويه سامارش غنتيستيو تيست ديزاكتيفو هادي نشوفو كي يبان داكشي. دابا حسن من الاول داكشي منظم، بقى لينا غير هاد لي بوطون باش نتحكمو فيهم، يعني فاش يكليكي يعطينا كل حاجه. ساو الدراري هنا وصلنا لنهاية هاد الفيديو، غنكملو الفيديو الثاني فيه التتمة، غنشوفو كيفاش نصاوبو لي بوطون ليهم سكريبت، ونشوفو كيفاش نديرو باك جراوند ليها واحد الخلفية زوينة. ما تنساوش ديروا سبسكرايب جيم لا عجبكم الفيديو، ولا عندكم اي سؤال او مشكل بوستيو لنا في الديسكريبسيون. بيس.